اللعب في الحاجات دي بيبقى خطر او حتى المقالب، يعني ما تحضرش وتقول انا خايف. وده اللي حصل بالظبط في قصتي النهارده. قصتي اللي مش لاقي لها تفسير علمي او حتى روحاني، بقيت ماشي بدور عليه في الشارع زي المجنون، كانه اختفى او بالظبط كانه فص ملح وداب. وكل ده عشان شويه هزار ملهمش اي 30 لازمه. الاول اعرفكم بنفسي، انا احمد علي، عندي 20 سنه، بدرس في كلية التربية جامعة عين شمس. الموضوع أو القصة، كنا في سفرية ليا أنا وصحابي، متعودين اللي احنا نسافر كل سنة، وزي ما تقولوا كده بقت حاجة مقدسة عندنا اللي احنا نسافر كل سنة، وفي التحديد في شهر 7. والمرة دي قررنا اللي احنا نروح مكان، اسمحولي مش هقدر أقول اسمه، وده هتفهموا ليه في نهاية القصة. المهم كان شاليه على البحر، أو بمعنى صح مجموعة شاليهات كانت على البحر. والغريب ان الشاليهات دي كانت كلها فاضية ما عدا الشاليه بتاعنا او اللي احنا ساكنين فيه. احنا ساكنين في عمارة من العماير اللي هي موجودة، وبالتحديد في الدور التالت. المكان وقتها كان جديد، وزي ما تقولوا كده ما كانش فيه حد خالص، ويمكن في الشاليهات في المكان ده مفيش سكان خالص. بصراحة الموضوع ده بسطني جدا، لان كنا شلة بنحب اللي احنا نعيش لوحدنا، وده عشان تكون مصايبنا احنا الوحيدين اللي شايفينها، واحنا اللي زي ما بيقولوا محدش شايفنا غير. كل ده كان لغاية ما وصلت المكان. انا من عادتي لما بوصل من السفر بنام على طول، ما ببقاش قادر من موضوع السفر، بعد كده بخرج وبشوف في الناس بعد ما بنام. المهم نمت والعيال كلها مشيت، مجموعة الشباب اللي معايا مشوا كالعادة، قالوا نستكشف المكان مع نفسنا. في بداية النوم كان حاجة طبيعية لغاية ما حلمت اللي أنا قاعد على البحر، وسمعت أصوات واطية جنبي، والصوت كان بيبعت وراه كذا صوت تاني. مش هكدب عليكم وأقول لكم اللي أنا ما كنتش خايف، لأ، أنا بالعكس، ده أنا كنت مرعوب، وكان قلبي مقبوض قوي، وفي نفس الوقت حاسس إن في حاجة بتشدني اتجاه الأصوات دي. وكنت كل ما أقرب للصوت بيتغير لصوت تاني واصوات تانية، والاصوات بتتحول لاصوات واحد صاحبي اسمه منصور بيقول لي مالك، هو انت مت ولا ايه؟ فضلت اجري واقول انا عايش ما متش. في اللحظة دي لقيت البحر زي سمكة قرش كبيرة، والسمكة بتلعتني جواها لغاية ما صحيت مخضوض من النوم، وكان جسمي كله مبلول مية. وبلال ومنصور وعلي كلهم باصين عليا بنظرة كلها رعب، فبلعت ريقي عشان اقول لهم اي حاجة. هو في ايه؟ هو اللي انا شفته ده بجد؟ كلهم كانوا مبرقين ومفيش حد بيرد، زي ما تقولوا كده لسانهم اتقطع خالص، لغاية ما زعقت فيهم عشان يفكروني ايه اللي فيه او لسانهم يتكلم. هو في ايه اللي حصل؟ وقتها لقيت بلال بيرد عليا بتهتها كده، ما احنا مش عارفين حاجة، احنا كنا بنعمل فيك مقلب، والمقلب قلب بجد، لانك عمال تترعش طول البحر مية ما متش، وكلام غريب كده. بصراحة كلنا خفنا منك، وخفنا نقرب منك كمان. هو انت كويس؟ استغفرت ربنا كده ثواني وقلت لهم وانا بهدي في نفسي، مفيش حاجة، انا هبقى كويس، اطلعوا انتوا بره. لقيت علي ضحك وقال لي نطلع بره ايه بس؟ نطلع بره ايه يا بارد؟ هم يطلعوا وانا اقعد هنا، دي اوضتي معاك. اتعصبت عليه وقلت له علي مش ناقصه غباء دلوقتي، الله يرضى عليك، انا قلبي مقبوض من الحلم ده اللي انا شفته. رد عليا بسخريه، خلاص يا صاحبي اللي يريحك، المهم تكون تمام. الموقف عدى عادي زي اي مقلب بنعمله ببعض، وقلبنا الموضوع ضحك وهزار، لكن الموضوع ما عداش معايا خالص. من وقتها وانا قلبي مقبوض. واول ما سابوني وخرجوا بره وعلي نام، كان عندي احساس ان في حاجه بتبص عليا البلكونه، زي ما تقولوا كده بنت صغيره، وكنت سامع صوتها وهي عماله تعيط. فضلت اقول لنفسي هو ايه اللي انا بشوفه ده؟ بجد ولا حلم ولا هزار ولا ايه النظام؟ بصوت خايف كده واقول علي يا علي، لكن محدش بيرد عليا. فناديت تاني وقلت يا جماعه لو حد بيهزر قولولي بالله عليكم، الموضوع ده مفيش هزار. في اللحظة دي سمعت صوت البت اللي بتعيط مع ضحك بعياط، مش فاهم ايه الموضوع، وكان في صوت بيقول انا هنا، انت مش شايفني؟ استعنت بالله في اللحظة دي، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، انت مين وعاوزة ايه؟ بعدها لقيت الستارة كلها بتطير في الأوضة، والإضاءة عمالة ترتعش كده وتقيد وتطفي بسيط، وخيال البت دي كان رايح جاي ورا الستارة. وقتها كان أعصابي كلها مشدودة خالص، وعيني مش قادر أرمش،
بعيني رعب، مش قادر اوصف لكم المشهد، لغايه ما في لحظه لقيت البت دي او الشيطانه الصغيره دي كانت قدامي في لمح البصر. كانت عينها سودة بحمار، حاجه مش عارف اوصفها ازاي، لابسه لبس عادي بس كان قديم او متهالك كتير يعني. كانت واقفه بتبصلي بنظرات كده كلها رعب، وفي نفس الوقت مبتسمه وبتقول لي وانت شفتني انا هنا. ملحقتش انطق بكلمه واحده او مش قادر انطق، لغايه ما لقيتها كلمتني كلام وقالت لي بيت رقم 6 الدور الارضي مستنياك. بعدها نفخت في وشي واعصابي وجسمي كلهم فكوا زي اللي كان حد رابطني في اللحظة دي، وكل حاجة رجعت طبيعية. اغمى عليا وصحيت مرة تانية وانا في الأوضة لوحدي. علي وقتها ما كانش موجود، وقتها عرفت اللي هم نزلوا البحر، فقمت اغسل وشي واطلع المايو بتاعي من الشنطة، فدخلت الحمام عشان اغير وانزل. بس لاحظت وانا بغير هدومي كده ان المراية عليها غبار، مع اني انا مش مشغل السخان ولا في مية سخنة اصلا. في الاول قلت عادي، يمكن عينيا مغشلقة من النوم ومش ناقصة رعب، كفاية اللي حصل امبارح. لكن الحوار ما عداش لحد كده، بس المراية البخار كان عليها بشكل دائري وعمال يزيد كأن حد هو اللي بيعمل كده، وبدأ صوت كأن حد بيكتب على المراية. أكيد عارفين انتوا الصوت ده. وبالفعل بدأ كلام بيتكتب على المراية. في الأول كان مكتوب حرف الب، بعد كده كمل حرف الت، لغاية ما كونت الجملة كلها كانت بيت رقم 6. من خضتي استعاذت بالله فطلعت أجري من الحمام، وشديت الفوطة بتاعتي من على السرير ونزلت جري على البحر. فالعيال خدوا بالهم اللي أنا جاي الشط وشي مخطوف. فعلي قال لي ايه مالك يا عم أحمد، جاي وشك مخطوف كده ليه؟ انت من امبارح وانت مش مظبوط. رديت عليه وانا بنهج انا مش فاهم في ايه. من امبارح بحلم ببنت غريبة والمراية بتعمل بخار وبتكتب حاجات تانية كتير. بعدها وقف الكلام. فبلال قال ايه مالك، انت فصلت شحن ولا ايه؟ ما تقول يا ابني فيك ايه؟ وانا برد بقوله البحر احنا ما شفناش امبارح صح؟ فمنصور اتدخل في الكلام وقال كالعادة يعني انت نمت واحنا اتمشينا ايه الجديد يعني فرديت عليهم وقلت لهم الجديد اللي انا حلمت بنفس المواصلات بتاع البحر والبيوت والشاليهات ده كله امبارح، مع العلم ان انا منزلتش اصلا من هنا ولا حتى شفت البحر من البلكونه. لقيت بلال وشه وهو مرعوب وقال عرفت ده معناه ايه؟ ضحك وقال لي انت محتاج تاخد غطس ميه عشان تفوق من الوهم اللي انت فيه او اللي انت عايش فيه ده دلوقتي. فتلموا عليا هما التلاتة وشالوني مع بعض وجريوا بيا على البحر ورموني. عدى الوقت وفضلنا نلعب ونهزر في المية لغاية ما المغرب قرب يدن. كنت انا وبلال بس اللي قاعدين على البحر وقتها ومحدش تاني كان معانا، الباقي كله كان غير هدومه وراح يجيب اكل. فالدنيا وقتها كان خلاص. فلقيت بلال بيقول لي ما يلا نتمشى شويه، انت من امبارح ما مشيتش ولا شفت المكان. فضحكت وقلت له لو على التمشيه فانا مشيت وما خفتش مع الشيطانه الصغيره اللي بتطلع لي. فرد عليا يا عليك يا احمد انت قفل يا اخي، شيطانة ايه وعفريت ايه؟ انت تلاقيك تعبان من السفر، بس تعالى بس اتمشى معايا شوية عقبال ما يجوا عشان نتعشى، عشان لو قعدنا هنجوع وهيجيلنا صداع من الجوع، فيلا نتمشى احسن. بصراحة كنت انا كمان عاوز اتمشى، عاوز اشوف المكان. فخدت الولاعة والسجاير بتوعي، مشينا وقتها على البحر المسافة طويلة. كان وقتها بلال عمال يشكيلي من همه واللي بيحصل له في الشغل وعلى قد ايه هو بيتعب عشان بيسعد خطيبته وهي مش مقدرة ده. فقال ان نطلعوا اليومين دول نغيروا جو عشان يفك من موضوع الشغل بتاعه. وكل الكلام اللي بيقوله في كل سفرية يعتبر يعني ما كانش بيجيب جديد. وانا كان كل ما اتكلم اقوله ان شاء الله هتتحل معلش بكرة هيبقى احسن. مش رخامة مني، على قد ما انا زهقان من الموضوع وحابب انهي الكلام معاه يعني. وقطع الزهق ده ورقة لقيتها على الارض، بس كان شكلها غريب وكان مرسوم عليها نجمة وهي اصلا على شكل نجمة ومغروزة في الارض كده. بصيت على الورقة وكان شكلها جامد قوي، فقلت له تعالى اما نشوف فيها ايه. مسكت الورقة وفكيتها، لقيت مرسوم شكل نجمة وملفوف حوالين النجمة كده جملة بسيطة مكتوب شاليه 6. وبعدها لقيت سهم معمول على الشمال، ببص الشمال لقيت شاليه 6 موجود. الشاليه اوصف لكم الشاليه نظيف جدا، يمكن انظف شاليه في الشاليهات اللي موجودة اللي موجودين على البحر. بس الغريب الشاليه كان مغطى بشبكة، والشبكة دي كانت على هيئة نجمة سباعية. وداخل الشبكة دي وتحديدا البلكونة بتاعت الشاليه كان في بنت واقفة وعمالة تصرخ للمساعدة.
بصوت عالي. فقلت لبلال بخوف بقول لك ايه يا عم بلال، انا خايف، احنا لازم نمشي من هنا بسرعة، انا مش مطمن من اللي بيحصل ده. فرد عليا قال لي مش مطمن ايه انت يا مجنون انت، البت محبوسة جوه الشاليه وعمالة تنادي علينا، نروح احنا ونسيبوها ونمشوا؟ فقلت له يا بلال انا حلمان حلم الشبه ده، البت دي كانت بتطلع لي، ومفيش شاليه في الدنيا اصلا مقفول بشبكة زي دي، مقفول بشبكة، وهو ملعب كرة قدم يا بلال. لقيته شدني وراح ناحية الشاليه وهو بيقول تعالى بس نشوف في ايه، تعالى نشوف في ايه، ده حاجة لوجه الله يا عم. مشيت وراه وانا متردد في الموضوع عشان ما يروحش لوحده. اول ما وصلنا حاولنا نقطع الشبكة دي عشان نخش جوه، ولكن كانت جامدة قوي مش قادرين نطلعها. فانتهزت الفرصة وقلت له يا عم يلا ادينا عملنا اللي علينا، وهي كده مبقى لهاش نصيب بقى حد يلحقها. لقيته بيقول لي هات الولاعة. فقلت ولاعة يا عم هات الولاعة، انا عارف اللي انت ما بتمشيش غير بيها والسجاير اللي معاك هي رخر. الولاعة فعلا كانت معايا فديتها له وقلت له خد، انا مش مرتاح للي انت بتعمله ده يا بلال على فكرة، بس خد اللي يريح. من غير ولا كلمة زيادة خد الولاعة وفضل يولع واحدة بواحدة في الشبكة لغاية ما اتفتحت فعلا. وبعدها دخلنا وحاولنا نفتح باب الشاليه الخلفي، ما قدرناش. فبلال فضل يكسر فيه وهو بيقول لي همتك معايا يا ابو حميد، همتك معايا يا ابو حميد، يلا هو انا هحارب لوحدي؟ ولكن من غير ما اعمل اي حاجة الباب كانت انكسر وقتها. فقبل ما نخش قلت له بص يا عم، قلت له بص انا وافقتك على كل حاجة، لو حاجة حصلت كده ولا كده مش مظبوطة نجري على طول. قال لي تمام. قال لي يا عم امين، بس يلا نخش، بس يلا ننجز نخلص من الحوار ده. واول ما دخلنا سميت الله في سري وفضلنا ننادي على الطفلة دي، ولكن كان المكان هادي تماما ولا في اي حركة خالص ولا حتى في نور. فبلال ولع الولاعة ولعها، وكانت بداية الليلة لما لقى قدامه بنت صغيرة واقفة قدام النار بتاع الولاعة، كان سنانها كلها مخلوعة مش موجودة خالص، وفي جرح في دماغها، وعينيها كلها كانت سودة تماما. فالبت او الشيطانة دي نفخت في الولاعة فطفتها. بلال من الخضة رمى الولاعة من ايده وطلع يجري، واول ما جري كنت انا لسه هجري وراه، لكن اتشنكلت ووقعت على الارض وكانت دماغي عمالة تنزف من الوقعة. فحاولت اقوم مش قادر اقوم، ما كنتش متوازن، والبت كانت عمالة تدور حواليا في المكان، اصوات رجليها كانت عاملة زي الساعة ماشية بخطوات ثابتة ومعينة. ولكن لحظات صمت ما دامتش الا والبت وقالت انت تعرف انهم كانوا بيعذبوني، مش كده بس ومش بس كده، دول كانوا بياخدوا مني سنة سنة كعلامات للعقاب، وبقيت زي ما شفتني كده عفريتة. كل ده وهم بيقولوا ان انا ملبوسة وبتعالج. ما استنيتش ارد على كلامها او اوزن نفسي واقوم اجري، لكن اجري ايه؟ لقيت غيرت نبرة صوتها لصوت شيطان بشع وشرير. محدش هيمشي من هنا غير لما يسمعني، لما تسمعوني كلكم. جسمي كله اتجمد وقتها وبدون إرادة مني لقيت نفسي بلف، وأول ما لفيت لقيت الولاعة ولعت، والبت كانت قدامي مفيش بيني وبينها كام سنتي. وقتها كان العرق جسمي عرقان بشكل رهيب لدرجة ان انا عينيا ما كانت مقفولة. الشيطانة الصغيرة دي لقيتها كملت كلامها وقالت انا كل اللي عاوزاه انهم يموتوا وياخدوا عقابهم، ومش هطلب منك اكتر من كده، انك تخلي اللي يساعدني يجي هنا وانت عارفهم كويس، خليهم ينزلوا البدرون اللي مستخبي، بس اوعى تخون العهد، خيانة العهد دي يعني موتك زيهم. بعدها جسمي كله اتفك وقمت اجري لدرجة ان انا دخلت جوه البحر يمكن افوق من اللي انا فيه ده. المهم فوقت نفسي بسرعة وجريت لغاية الشقة اللي احنا قاعدين فيها، وكانوا كلك قاعدين بيضحكوا بيهزروا، حتى بلال كان قاعد بيضحك ولكن في حاجة حصلت من شوية. فقلت له انت يا بني ادم ما عندكش دم خالص تسيبني في الرعب وتجري وكمان قاعد بتهزر؟ اكيد انت مجنون مش طبيعي، ده انا كنت هموت لولا ستر ربنا. لقيته ضحك كده وهو بيبصلي وبيقول انت مالك بس يا عم، انا ما كنتش معاك اصلا، انت اللي اختفيت لما روحنا نجيبه اكل وانت فضلت قاعد. فرديت عليه فضلت قاعد ازاي؟
ازاي يعني؟ امال مين اللي كان هناك معايا؟ الشاليه، الشبكة، البت الملعونة. لقيت علي قال لي، رد عليا وقال لي انت رحت ناحية الشاليهات اللي هناك دي ليه؟ احنا مش محذرين وقايلين محدش يروح عندها؟ لقيت منصور وقتها قال لي وهو ما كانش معانا لما قلت كده. فبلال كمل وقال استنى، ده بيقول انت انا كنت معاكم، هو اتلبس بجد ولا ايه؟ ما اهتمتش بكلام بلال وقلت لعلي انت ما قلتليش ليه ان في حاجات هنا وانا بحلم بحاجات غريبة حكيت لكم عليها؟ رد عليا معرفش، كنت هقول لك بس لقيت حاجات وقفتني، قلت يمكن تهيؤات، فرديت عليه بنفسي تهيؤات ايه يا عم وبتاع ايه؟ مين البت دي وايه اللي انا كنت بشوفه ده؟ لقيته اتوتر كده وهو بيقول لي دي بنت اسمها رنا، كانت عايشة هنا مع الخدامة بتاعته لمدة مش طويلة، وبيقولوا انها كانت ملبوسة وكان راكبها عفريت وشيطان، يعني حاجات زي كده. فمرات ابوها قالت انها هتعيش هنا، فمحدش بقى بيأجر الشاليهات دي اللي هنا بسبب صوتها والصويت بتاعها والصريخ بتاعها اللي كانوا بيسمعوه، والشبكة المرعبة اللي كانت بتغطي الشاليه خالص عشان رانيا ما تهربش، لغاية ما البيت ولع بيها وهي والخدام بتاعتهم وملقوش جثتهم من ساعتها. بصيت له كده وقلت له البوليس، اطلب البوليس حالا. لقيت بلال ضحك ضحكة كده من تحت لتحت وهو بيقول بوليس ايه يا عم احمد؟ استهدى بالله كده وصلى على النبي في قلبك. ما استنيتش لحد ما حد اتصل بالبوليس، طلعت بسرعة جبت الموبايل بتاعي واتصلت بالبوليس اللي في خلال نص ساعة كان قدام البيت، وقلت لهم ان في بدرون سري في الشاليه ده. في الاول رفضوا عشان ما نتعدوش على البيت لغاية ما جه اذن النيابة، ودخلنا فعلا دخلوا البيت وبدأوا يدوروا عليه كويس لحد ما لقوا بدرون فعلا. وقتها كان صاحب الشاليه جه وحاول الدخول بس منعوه لحد ما دخلوا الشاليه، منعوه لحد ما نزلوا البدرون ولقوا جثة رنا فعلا موجودة ومكتوب بدمها كلام كتير. ملخصه ان اللي كل ده كان سبب اللي حصل لرنا ده كله كان هي مرات ابوها اللي عامله لها عمل وكانت بتعذبها وبتكسر سنانها، وانها هي السبب في حريق البيت وموتها هي والخدامة بتاعتها. لكن الغريب في القضية دي اللي ازاي ابوها ما يعرفش ان في بدرون في شقته مع ان هو مالك مجموعة الشاليهات دي كلها. اسئلة كتيرة اجوبة هتبان بعد حاجات الشرطة. هرجع لكم من جديد في كل الاسئلة اللي بتدور حوالين رنا واتقتلت ازاي. وبكده تكون خلصت حلقة النهاردة وقصة النهاردة. انتظرونا في قصة جديدة، ولو انت مش مشترك اشترك في القناة جديد. وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.